السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. هاد لا سيزون اللي رانا فيها سي لا سيزون وين كاين بزاف لي بوم، وعلاش اون بروفيت با ونديرو لا تارتو بوم. دونك راكو على بالكم والوصفه ديال اليوم هي لا تارتو بوم. نجيب المقادير ونعاود نولي. في هاد لا غوسيت نسحق لا بات سابلي، وانا هاد لا بات سابلي اللي حنوريها لكم دائما نخدم بها لي غاتو ديالي ولي طاحت ديالي، لانها روعه جامي تفسد لي ودائما تخرج لي ما شاء الله وتعطي جو واحد اخر اون بيل تيكستور لو غاتو ديالنا. نسحق 200 غرام ديال الفرينه، نسحق ان جون دوف، نسحق تاني زوج مغارف ديال كبار ديال الحليب، زوج مغارف كبار ديال الزيت سانغو ولا زيت العاديه، زوج مغارف كبار ديال السكر، سكر فاني. كيما نسحق تاني الزبده 100 غرام زبده تكون بحراره الغرفه، تكون طريه. كونوا على بالكم نسحقوا 200 غرام فرينه يلزم لها 100 غرام زبده. نجيب ان سالاتيي ونبدا الخدمه ديالي. في لاباط سابلي دائما نبداو بالفرينه مع الزبده هكذا، ونزيد زوج مغارف ديال السكر، حوالي مغرف ديال القهوه سكر فاني تمدلها ريحه بنينه. دوك هاد المكونات كاع نخلطهم حتى وين هاد الزبده تدخل لي كاع في هذيك الفرينه هكذا. نبدا نخدم بيد وحده على فا، نولي نخدم بزوج يدين. من بعد ما نشوفها بدات تدخل لي في هذيك الفرينه نحكم بزوج يدين ونبدا ندخلها غير هكذا هكذا. سييت بزاف لي بات سابلي، لكن كيما هذه حقيقه والله ما صبت. اشاك فوا نقول نسيه واحده اخرى جديده طيح لي ماشي مليح ولا ما نعرفش نديرها لكن هذه دائما تخرج لي ما شاء الله هكذا. من بعد ما نشوفها كاع تخلطت لي نزيد لها لي زوطخ انغريديون باش تحكم لي هذيك لاباط وترجع لي عجينه هكذا. من بعد ما دخلت لها كاع هذيك الزبده الفرينه نجيب لو جون دوف ديالي هكذا ونزيد الزيت ونزيد زوج مغارف حليب هكذا، ونخلط كاع المكونات هكذا حتى ترجع لي اون بات وكاع المكونات يدخلوا فيها. راكم تشوفوا المثال معكم المقادير مضبوطه حتى وين ترجع لي اون بات هكذا. نلم ونخلط لو ميم طون كاع المكونات تتخلط لي.
تشوفوا راكم تشوفوا فيها رجعت لي اون بات هايله. كل المقادير اللي استخدمتهم والمقادير تكون مضبوطه، ما تسحقوا تزيدوا لها والو. هكذا، وهذه ما نسحقش نخليها تروح تبرد باش نعاود نحلها. تو سويت نروح نجيب البلا ديالي ونحلها. نروح نجيب البلا نعاود نوري لكم. من بعد ما وجدت البلا ديالي دوك نجيب نحل لا بات. مسحت لو بلون طرافاي ديالي وين خدمت، هادي نحطها على جهه ونجيب شويه فرينه ونحل فيها لا بات ديالي هكذا. هاد لا بات سابلي تقدروا تخدموها كاع لي طارت ديالكم، ما تندموش عليها. هكذا هكذا. من بعد ما حليتها نشوف راهي كبيره على لو مول ديالي. تكون كبيره، لازم تكون كبيره باسكو لازم نطلعوا لها الجوانب. نجيب لاباط ديالي غير هكذا ونجي نحطها فوق لو مول ديالي. تكون كبيره ما فيها والو، تكون افضل، حترجعوا لها كاع لداخل باش يكونوا الجوانب شويه خشن هكذا. هكذا وعبسوا عليها، صوتي الا كانت عندكم السنيوه وين يكونوا عندها الشراشف حتخرج لكم شابه في المظهر ديالها هكذا. خدموا كاع الطروف ديالها هكذا. من بعد ما سقمت كاع هادو مع لي كوتي، دوك نجيب هاد الصبعين ونجي نخدمها غير هكذا باش نمد لها مظهر الشباب لا طارت ديالي. اللي ما حبتش ديرها ما ديرهاش هكذا باش تشوفوا كيفاش تخرج لكم هكذا. ونكمل لو ريست هكذا. من بعد ما كملتها كلها كيما راكم تشوفوا عطيت لها مظهر بزاف شباب. راكو على بالكم باللي حنا ناكلو بعينينا قبل ما ناكلو وندوقو، دونك سي ميو نمدو لها مظهر شباب لا طارت ديالنا. دوكا نجيب الفرشيطه ونتقبها كاع يتيك باش طياب تدخل لها كاع لداخل هاد لاباط هكذا. دوك تقبتها كاع يتيك هذيك هاد لو فون دو طارت ديالنا ولا لاباط سابلي. دوك نحطها في الثلاجه ما بيت نوجد معكم لو ريست دو لا روسيت ديالنا ونعاود نولي لكم. من بعد ما حطيت لاباط سابلي ديالي داخل الفريجيدير ولا داخل الثلاجه باش تبرد لي، انا دوك نخدم لو فلان اللي حنستعملو في لا طارت ديالي. باش تكونوا على بالكم هاد لا طارت با ماشي عاديه، سي طارت با نورماند. نخدم بها هنا نسحق في هذاك، نسحق دي بوم غولدن. علاش؟ باسكو elles sont plus sucrées en même temps elles font كي نطيبهم يذوبوا. وهنايا نسحق 80 70 غرام، انا هنا حطيت 70 غرام ديال اللوز اون بودر، وزدت حطيت هنايا 50 غرام ديال السكر. حنا درت الكاسوناد، الا كان عندكم الابيض ديروا الابيض. زوج مغارف كبار ديال كريمه طازجه ولا لا كريم فريش، 100 مليلتر تاع لا كريم ليكيد اونتيير، سكر فاني اللي عنده لي غوز دو فاني يستخدم لي غوز دو فاني. وهنايا عندي زوج حبات
بيض. نجيب السلادي كما راكم تشوفوا، نحط البيض هكذا مع السكر ونخلط له، اسمحوا لي، ونخلطو باش يذوب لي شويه هذاك السكر. غير بالعقل. هكذا هاد لو فلون كي يطيب لنا يكون عنده ذوق تاع لا فاني وتاع اللوز، حيكون هايل. هادي سي سبيسياليتي فرونسيز، سي لا تارت نورماند. هكذا دوك نزيد عليها هاد لا كريم فريش، نجيب مغرف عندي زوج مغارف كبار ديال لا كريم فريش، ونزيد الكريمه السائله هكذا، ونزيد لا فاني. انا عندي هنايا بس مغرف ديال القهوه سكر فاني، ونخلط هاد لك المكونات. قاعده نخلطو كلش. Donc نجيب هذاك اللوز en poudre, je l'ai grillé un petit peu pour avoir plus de goût. عندي 70 غرام ديال اللوز، يعني 70 غرام هكذا. من بعد ما خلطت ديال كل المكونات نخليها على جهه، ونجيب نقي هاد لي بوم ديالنا هكذا. من بعد ما كنت كاع غسلتهم نجيب نقشرهم. من بعد ما قشرت كل حبات التفاح ديالي نجيب دوكا نقطعهم، نحيلهم كاع القلب ديالهم لداخل هكذا، نعاود نقطعها هكذا. ونجي نعاود نقطعهم مكعبات صغار هكذا. وكاين اللي يحبوا يحطوهم ديريكتومون هكذا، انا قلت نديرهم مكعبات الصغار، ميم الطياب يدخل لهم بالخف هكذا. نكمل نقي الحبات الاخرين ونقطعهم ونعاود نولي. كيما راكم تشوفوا لي بريباراسيون ديالي كاع كملتهم.
لا طارت لو فون دو طارت ديالي لا بات سابلي خرجتها من الفريجيدير، سمحوا لي، من الثلاجه. لي بام ديالي نقيتهم وقطعتهم، وهذا لا كريم ديالي ولا لو فلون اللي حنديرو. دوك نجيب هاد لي بام ونحطهم كاع في القاع ديال لا طارت ديالي هكذا. نسيو كيفاش نعمروها هكذا. لا طارت دو بوم ديالنا elle soit bien garnie. هكذا كيما راكم تشوفوا درت لي 4 حبات ديال التفاح متوسطه الحجم هكذا. نسقمها هكذا. دوك نجيب هذيك لا كريم اللي خدمناها ونجيب نحطها من الفوق هكذا. كما عندها البيض وهذيك لا كريم فريش كي طيب لنا حتى تنفخ لنا شويه هكذا. انا ديجا جي بريشوفي لو فور ديالي على 180 درجه. كنت سخنت لو فور ديالي على 180 درجه حوالي 20 دقيقه. دوك ما عليا غير ندخلها وطيب حوالي 40 دقيقه على 180 درجه. مور ما طيب راني نعاود نولي لكم. في الطياب تاع لا طارت بوم ديالنا كي لحقت 30 دقيقه خرجتها كيما راكم تشوفوا. مازال زيد طياب شويه. نجيب لو سكر كاسونات ونزيد هكذا غير من الفوق حوالي 2 مغارف كبار. علاش؟ باش يذوب لنا لداخل يرجع لنا كيما اون كوش ديال الكراميل من الفوق هكذا. ونزيد دوك ندخلو داخل الفور يكمل لنا 10 دقائق اللي بقاو على 180 درجه دائما. كيما راكم تشوفوا لا طارت بوم ديالي طابت لي خرجت روعه. حكمت شويه بيستاش ودرت لها على الطروف. كيما نقدر نجيب لي زاموند فيلي ونديرها ونزيد نشبعها غير هكذا شويه من الفوق غير هكذا. كيما نقول دائما لا ديكوراسيون تقعد توجور اختياريه، سي او شوا هكذا. ونجيب شويه سكر غلاس et je saupoudre un petit peu le sucre glace من الفوق. والجاتو ديالي يكون واجد. هكذا كيما راكم تشوفوا الجاتو خرج لي روعه. الطياب ديالو دالي اكزاكتومون 40 دقيقه هكذا باش تكونوا على بالكم. مي سا ديبون لي فور ديالكم كيفاش يسخنوا. مي انا دالي 40 مينوت على 180 درجه. سينو هذا هو الجاتو ديال اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم ويعجب ولادكم ويعجب فاميلتكم. الا كان عجبكم صح ديروا لي ان جيم. كل اي طلب واي استفسار كيما نعاود دائما نقول لكم اهبطوا لتحت وديروه لي في تعليق وانا نجاوبكم ان شاء الله. اللي ما راهوش ابوني ما تنساوش ابوني. بقاو على خير. على بروشين ان شاء الله مع ان غوسيت جديده.